وأزكى صلوات الله وتسليماته على سيدنا رسول الله ثم أما بعد. في مثل هذه العواصف التي يشتد فيها المطر وتهيج فيها الرياح وتكثر فيها الأعاصير، واجب علينا أن نعلم هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. ده الأصل، أو قل من المندوب والمسنون والمستحب أن نعلم هدي النبي صلى الله عليه وسلم في مثل هذه الأحوال. والعجيب أيها الأحبة الكرام أن النبي صلى الله عليه وسلم كان له في كل حدث يحدث حوله صلى الله عليه وسلم دعاء وذكر، بل كان النبي صلى الله عليه وسلم في كل أحواله له هدي وذكر. فإذا نام له هدي وذكر، وإذا استيقظ له هدي وذكر، وإذا خرج من بيته له هدي وذكر، وإذا دخل إلى بيته له هدي وذكر، وإذا دخل المسجد أو خرج له هدي وذكر، وإذا صعد مرتفعا له هدي وذكر، وإذا هبط واديا له هدي وذكر. فكيف إذا هطلت الأمطار وهاجت الرياح وجاءت الأعاصير وجاءت مثل هذه الأشياء؟ لا بد أن يكون للنبي صلى الله عليه وسلم هدي وذكر، لأنه صلى الله عليه وسلم كان يعيش لله وبالله ومع الله. وباختصار شديد في مثل هذه الأحداث عندما نجد مثل هذه الأمطار التي تكثر في أيامنا هذه، يمكن قبيل العشاء أنتم رأيتم هذه الصورة العجيبة الغريبة التي ربما فوجئ بها الناس، يزداد المطر مرة واحدة وربما يقف وهكذا. فماذا كان يصنع النبي صلى الله عليه وسلم في مثل ذلك؟ أقول من باب التذكير. أولا كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا بدأ المطر في نزوله يخرج النبي صلى الله عليه وسلم ليبلل جسده بهذا الماء النازل من عند ربه جل وعلا. ومما أثر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يقول لأصحابه تعرضوا له فإنه قريب عهد بربه. دي سنة، إن الإنسان يخرج كده يبلل جسده بس يكون على حذر، المطر لسه ما زال في بداياته. دي رقم واحد. اثنين، أن يكون الأمر في غير برودة شديدة ولا في ريح شديد عاصف. أخي يطلع ياخد له نزل البرد يقول لك هذا النبي عليه الصلاة والسلام. لا، أنت لم تحسن التصرف في هذا الأمر. يبقى أول ما ينزل على طول يبلل جسده ويقول تعرضوا له، أي لهذا الماء النازل، فإنه قريب عهد بربه، لسه نازل كده الدين، لسه لم يرى ذنوب البشر ولا أخطاء البشر. اثنين، إذا وجد النبي صلى الله عليه وسلم المطر في نزوله يقول النبي اللهم صيبا نافعا، يسأل الله جل وعلا ما فيه من خير. فإذا ازداد وكثر وخشي الإنسان ما فيه من ضرر فيقول النبي صلى الله عليه وسلم اللهم حوى لينا ولا علينا، اللهم على الآكام والضراب والأودية ومنابت الشجر، يبقى في الأماكن التي هي بحاجة إليه. وكان صلى الله عليه وسلم إذا رأى الريح تهتاج يجلس النبي صلى الله عليه وسلم على ركبتيه ثم يواجهها بوجهه جاثيا على ركبتيه ويسأل الله جل وعلا ما فيها من خير. اللهم اجعلها رياح خير ولا تجعلها ريح عذاب. ليه؟ لأن في عذبت بهذه الريح. ولذلك السيدة عائشة تتعجب من كون النبي عليه الصلاة والسلام يعني وجهه يتغير عند مجيء الريح ومجيء الغيوم، فيقول النبي صلى الله عليه وسلم إن الله عز وجل عذب أمما بذلك. طيب لو في هناك رعد أو هناك برق أو مثل هذه الأشياء، مما روي في ذلك أنه كان يقول صلى الله عليه وسلم سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. يسمع الرعد يبقى سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. واحنا عندنا سورة اسمها سورة سورة الرعد. طب لو في بار روي أيضا في ذلك اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك،
وعافنا قبل ذلك. اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك. طيب لو افترضنا أخي يقول لي ده أنت قلت لي 5 6 7 8 أدعية، مش هنعرف نقول كده يعني وهننسى ده كله. أقول بأنه في مثل هذه الأشياء على الإنسان أن يسأل الله جل وعلا من رحمته ويستعيذ بالله جل وعلا من عذابه. اللهم إنا نسألك رحمتك ونعوذ بك من عذابك. اللهم إنا نسألك ما في هذا من خير ونعوذ بك مما في هذا من شر. هذا وحده يكفي. وتقول اللهم إني أسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أسأل الله جل وعلا أن يعلمنا ما ينفعنا وأن ينفعنا بما علمنا وأن يغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.